الله زينة زينة. عسلامة، مرحبا بكم في أكوز كيتشن. اليوم باش نطيب كسكسي أول مرة. شنو هذا؟ عمري مريته في اليابان. حطيت اللي طيبت كسكسي على انستغرام، صحابي قالولي ما عملتوش وحدك هكا ولا كيفاش يعرفوا؟ عمل خاطر وانت ساعة في كسكسي. أنا عرفت لشنو يشبه عقم تاع نينجا ما كيبشي. مرة هادي حماتي عرمتني كسكسي متاع عرس، عندي 10 سنين من اللي مع عرسة. أما أول مرة باش نطيب كسكسي. كبار في ال commentaire قالولي مسكين راجلك عنده 10 سنين ما كلاش كسكسي، أما ما تخافش يعرف يطيب كسكسي بنين وحده. كان طيب حط موسيقى مكفور طويل donc يلزم هكا. كبر أنا قريت أسبان وقتها وليت نحب تونس، يظل أسبان سهرني. أول مرة عندي يمكن 16 كيف 16 مش 6 سنين، 6 17 سنة 17. تقرش عليا تونسية، والله أنا تونسية برسمي، واللي بنينة بنينة أوبا. كليب باش يحضر. merci beaucoup حماتي. تدا.